فورتنايت فورتنايت فورتنايت، العب فورتنايت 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 فورتنايت، العب فورتنايت. خلص قررت اني اجرب فورتنايت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. معاكم مراسلكم جندار رقم 1 من نشرة، هو خبر عاجل، خبر عاجل، معلش خبر عاجل. جندار قرر أن ينشر أول مقطع له على اليوتيوب وهو يلعب فورتنايت بعد صراع وتفكير طويل ومطول بالموضوع. هيك بتكون خلصت فقرتنا العاجل. كان معاكم مراسلكم جندار رقم 1. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. نعم يا إخوان، صح قررت إني ألعب فورتنايت. أتوقع إني أنا لعبت فورتنايت قبل هالمرة. لازم أشيك، لازم أشيك. إمتى آخر مرة لعبت فيها فورتنايت؟ كانت زمان كثير، قبل سنتين. عليه 56 مشاهدة بس. لا هذا مش هو، استنى شوي، لا مش هذا. أيوه عليه 72 مشاهدة قبل سنتين، يعني في 2018. برضه إنجليزي. يا اخوان لا يعني انا ما بعرف صراحة، ما بعرف شو كان يتهيأ لي، انا ما بعرف اصلا ليش كنت استخدم انجليزي من الاساس، يعني شو يعني هي شو تركه، يعني مش عارف، يعني بيجيني مشاهدات من ورا الانجليزي. طب ما هو ما كان في مشاهدات. عشان هيك اجيتكم هسه في مقطع ثاني بعد 4 سنين من الفيديو هداك، نجرب فيها مرة ثانية فورتنايت. اخوان بما اني انا وقفوا فيي في التعليقات، انا صار لي 4 سنين مش لعبها وهي ثاني مرة بدي العبها، واكيد هسه في معرقين في اللعبة. مش اطول اكثر من هيك، خلينا نخش في المقطع. طبعا نكون بلشنا اول game الا في ببجي من بعد 4 سنين. نكون بلشنا عفوا ثاني game من بعد 4 سنين من انطلاقة اللعبة، لا مش 4 سنين عفوا، من اخر مرة جربتها قصدي. انتم فاهمين الموضوع. كيف بدي اشيل المظلة؟ كيف بشيل المظلة؟ حلو كثير. كيف بشيل المظلة؟ بركضش. حلو. كيف بقعد؟ C ببني؟ قوم بركضش. طيب هون في اللعبة انا مش فاهم. E طيب E بتاخذ loot، shift بيمشي شوي شوي. هلني يا زلمة. هو انا بدي افهم كيف يشيل المظلة، بس انا بدي اعرف كيف يشيل المظلة، لو بعرف بنبسط. cut جندار، ارجع عيد لي المقطع بس بالعرض البطيء. ما شاء الله على ال aim ممتاز. انا خايف اول واحد يطلعني يشيلني. يا ببني كمان هذا يا اخي. مش عارف شو بعمل انا، قاعد متت يا زلمة. اللي بعده اللي بعده. هو لقى shotgun وانا مش لاقي مسدس من اولها. اللي بعده. لا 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 تمزح يا زلمة، شو ال shotgun هاد؟ بطخ طلقه وبعدين بتروح، شو هاد؟ اللي بعده. ولا مش علينا، ولا لا علينا ونص، ولا علينا ونص. طلعت قنبلة ولا مش عارف. هي خلص okay من اول. انا بدي ابو شقرة، انا بدي ال operator هذا الاشقر، هذا الاشقر قوي لانه فاهمين كيف؟ لو انا لو اعطوني اياه من اول كان فزت انا. يا زلمة شو هاي يا زلمة، مش فاهم انا، مش قادر افهم اللعبة. قال ابو شقرة قال. يا عمي هسه معانا ابو سمرة، هسه بدنا نفوز. قلت 12. لا ما جابني sniper كيف؟ حمودي يا زلمة. بعدين ايه يا الزربه، شو هذا؟ على طرف ال map بدي انزل، طلع كم واحد لازم طرف ال map، بدي انزل هناك. كيف احط mark؟ كيف احط mark؟ حطوش mark. حلو، برضه في ناس كيف بينزلوا قبلي؟ اخيرا واخيرا هيك احنا بنكون نزلنا اول نزله level 3. الله علي. ايه هون، إيه حلو، ايه بتاخذ، ممتاز. اعطيني السلاح، خليني معك ال shotgun. ليش ال shotgun؟ لانه اقوى شيء في اللعبة اتوقع يعني. هسه ما بشوف ال pros بتلعب فكلها بتلعب shotgun ات. صح. بدي اطلع من هون، هذا السؤال، هذا السؤال صعب. هيك صحيح انه فيها بنى. انا على الاقل ضلنا لهسه احنا عايشين لهسه، هذا اقل اشي يعني. 50 players remaining، ضايل 50 واحد بس لعيب. لا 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 بمزح بمزح معك. ايوه الكل علي، شكله bot. ايوه كمان kill الله علي. إيه شو بطير من المظل؟ حلو على المظلات بطير. طيب هاي noted. هذا السلاح شو بدي اعرف انا شو. استنى شوي شوف لما يوصل. اوه طلع لي فوقيها يا زلمة، طلع لي. ليش معي خشب؟ انا بجمع لي خشب، جمع لي عشان نبني. وين راح؟ خلي يكون يجي لعندي وانا مش عارف. هلا وين راح على فكركم؟ وين راح؟ هلا وين راح؟ بدي الحقه انا، بدي اشوف. ال zone كثير سريعة، عن جد كثير سريعة، بموت من ال zone. ليش ال zone بعيدة؟ لا قريبة مش كثير بعيدة. في سيارات، في اشي امشي فيه؟ لا لا ال zone ال zone ال zone. سيارة بقدر اسوقها هاي؟ لا عليك لا تقول لي اموت هسه. شو اسمه؟ شو وصلنا؟ جبت كلين واروح اموت هيك؟ عبي health، عبي health، عبي health. في ناس هناك. طيب في ناس في العمارة، في ناس هناك، في حدا هناك. ايوه هناك هناك هناك. اي شايفه صاحبه هون. شو هاي سمك اللي بيسبح لهون ولا شو هذا؟ شو هذا القرف؟ عاملين تحالف الكلاب، متحالفين. شايفين؟ بلعبني الارض لول. اروح لهم؟ بلعني السمك هسه. شو المنطقة هاي؟ تقول بالفضاء احنا. وهاي في medkit، في ريحة اكل كمان مش بس medkit. لا لا فيش داعي اعبي، انا معي لسه 75 صح؟ اتوقع بقدر اعبي armor، بقدر اعبي armor 10. حرام علي انا والله، حرام حرام اموت. ابي health، ابي health. يلا خلصينا ساعة. هاي ما survivor راح افوز شكلي هسه. بلحق ال zone من اخر الدنيا. 96 لسه، 97، 98، معي يعني 93 ثانية، معي دقيقة ونص بلحق. لا بلحقش، اذا بدخل في المي مش راح الحق. ايوه قدامي قدامي قدامي. عاملين تحالف هذول يا زلمة. شكله يعرف اني انا هون. yep اللي شفتوه صح، اللي شفتوه صح. حابين تشوفوا شو صار بعديها؟ تفضلوا.